السلام عليكم. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن مشكله مشهوره جدا كشكل، مشهوره جدا كمشكله جماليه. انا بحس ان انا وانا قاعد حاسس بوجع في ظهري نتيجه ان انا عندي عظمه بارزه في ظهري. لما باجي اشيل شنطه باك او شنطه كتف بحس ان انا ظهري في جزء بارز بيعمل لي مشكله في الشكل. بس طبعا المشكله في الشكل ده شيء اساسي، ولكن المشكله دي لو ما اتعالجتش على المدى البعيد ممكن تعمل لي مشاكل تانية. المشكله دي اسمها الوينجنج اوف سكابيولا او تجنح عظمه لوح الكتف. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن الاعراض اللي بتسببها لي وعن الاسباب بتاعه الاصابه من الاساس، وحبه تمارين ممتازه لو استمريت عليها باذن الله. طبعا انا هشرح لك السبب الاساسي اللي على اساسه التمارين ده تجيب معاك نتائج كويسه، وامتى بلجأ للجراحه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. طيب مبدئيا كده، عظمه لوح الكتف او السكابيولا محاطه بمجموعه من العضلات. فايده العضلات دي انها تحافظ لي على عظمه لوح الكتف في مكانها، انها تحافظ لي ان يبقى الشد من هنا زي الشد من هنا، ما يكونش فيه عضله ضعيفه فالثانيه تشدها زياده عليها، او تكون عضله قويه فتشدها الناحيه دي. وبالتالي الخلل في العضلات ده بيخلي لي عظمه لوح الكتف تتجنح لبره، فبتيجي مثلا لما تيجي تقف او حاجه وتزق الحيطه، ده تيست مشهور او حاجه بسيطه خالص، تبدا تحس ان العظمه بارزه زياده عن اللزوم. طب ايه اللي ممكن يسبب لي المشكله دي؟ تلف في الاعصاب. هرجع لك كده كده للاصابات، بس خليني اقول لك على الاعراض اللي انت بتشوفها. احيانا بيكون في الم في الرقبه، واحيانا في الكتف وفي الدراع كمان. بيزيد الموضوع لتعب وارهاق في العضلات، فما بتقدرش تشيل حاجه من على الارض وبتحس بتعب. بالاضافه ودي حاجه مهمه، احيانا بالموضوع بيزيد ويعمل لي حاله اسمها دروب شولدر، او ان الكتف او تدلي مفصل الكتف، يعني ان الكتف نفسه بتحس ان هو ساقط زياده عن اللزوم. الكتف المفروض بيبقى فيه تون او مشدود شويه، انما كده ساقط خالص. ركز قوي على الكتف الشمال. ممكن نبقى نعمل حلقه برضو عن دروب شولدر او تدلي الكتف ده. طيب ايه اللي ممكن يسبب لي مشكله في النقطه دي؟ احنا اتفقنا ان في عضلات حوالين عظمه لوح الكتف. العضلات دي بتتغذى باعصاب، وبالتالي عندي 3 اعصاب مهمين جدا لو حصل فيهم خلل هم اللي بيبقوا فيهم المشكله: اللونج ثراسيك نيرف، سباينال اكسسوري نيرف، ودورسال سكابيولار نيرف. كل نيرف من دول او كل عصب من دول بيغذي مجموعه عضلات. يعني مش مهم اكلمك في تفاصيل قوي، بس خلينا نتكلم ان ال3 اعصاب دول لو حصل فيهم تلف او دامج نتيجه خبطه مثلا، تروما، وقعت، حصل لي خلع في مفصل الكتف نفسه. في ناس لما بيتخلع مفصل الكتف احيانا بيصيب معاه كام عصب كده، او ممكن عصب من الاثنين دول، وبالتالي تعمل لي تجنح لوح الكتف. ممكن برضه نبقى نعمل حلقه كامله عن خلع مفصل الكتف. او انك طبيعه شغلك اصلا بتعتمد انك بتستخدم ايدك فتره طويله بالشكل ده، زي اللي بيغسلوا عربيات مثلا او بيمسح عربيات فتره طويله، الناس اللي بتشتغل في الحفر برضه. كل دي اشغال او حاجات تخليك تستخدم ايدك فتره طويله مما يسبب لي المشكله دي. السببين اللي انا قلتهم اللي يعملوا لي تلف في الاعصاب ده ناتج مثلا من استخدام، ناتج من خبطه، حاجه تروما، حادثه حصلت لي. ممكن يكون ناتج من امراض تانية زي الامراض الفيروسيه مثلا، زي الانفلونزا وشلل الاطفال واللوز. فممكن الحاجات دي تعمل لي مشكله انها تضرب الاعصاب نفسها. خدت جرعه زياده من دواء معين وبالتالي سبب لي دمج، او سببت لي تلف، او سببت لي ضرر للاعصاب. ممكن تكون ناتجه من حالات طبيه تانية زي ضمور العضلات مثلا. طبعا كده دول تروماتيك، الحبه الاولانيين نتيجه خبطه ومش عارف ايه او استخدام، او نون تروماتيك اللي هي حاجه مش حادثه بس امراض فيروسيه، مرض او حاجه بره الموضوع شويه. او ممكن نتيجه الجراحه. طب الجراحه تعمل لي مشكله ازاي؟ الجراحه ان انا بعمل اي عمليه عادي وبحتاج مخدر او تخدير علشان جسمي يبقى قابل للعمليه، فممكن التخدير ده يكون زايد شويه او يستهدف الاعصاب دي، فبالتالي تعمل لي شلل مؤقت، تعمل لي مشكله فيها، فتعمل لي الاذى ده او تعمل لي المشكله دي. يعني هي مش الجراحه بعينها، هي اي جراحه في الجسم بشكل عام ممكن لو التخدير زياده شويه او حاجه ممكن يسبب لي المشكله دي. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج هنا زي ما بنقسمه على طول: علاج تحفظي وعلاج بالجراحه، كونسرفتيف تريتمنت وسيرجيكال تريتمنت. كونسرفتيف تريتمنت اللي احنا قلنا علاج تحفظي بنعمله في البيت. هكلمك على التمارين اللي هي مهمه جدا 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 تقدر تعملها وانت قاعد وانت ماشي في الشغل في اي مكان. فايدتها ان لو عندي ماسل امبالانس او عندي عدم توازن في العضلات، ان هي تحل لي المشكله دي. للمره الثانيه لازم اخد بالي قوي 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 ان دي هوم بروجرام اكسرسايز، تمارين بتعملها في البيت. لو الموضوع ما اتحلش ولو الموضوع زاد يستحسن تشوف دكتور علاج طبيعي. بنتكلم في التمارين هنا على نوعين: تمارين استطاله وتمارين تقويه. مبدئيا تمارين الاستطاله، وهنستهدف مثلا عضله زي عضله الترابيزيوس او عضله الترابيس زي ما بقول عليها كتير اللي بيلعبوا الجيم مثلا. وهي عباره عن انك العضله دي مثلا احيانا بتكون شاده، فاحنا عاوزين نعملها استطاله. بنعملها استطاله ازاي؟ بتمسك في الكرسي اللي جنبك او بتمسك في اي حاجه جنبك وتبدا تبص الناحيه الثانيه وتشد بايدك في الاتجاه العكسي.
وتثبت لمده 30 ثانيه. لازم اخد بالي قوي ان انا ببص في الناحيه الشمال لاني بستهدف العضله اليمين، بعمل استطاله للعضله دي 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات في اليوم. ده اول تمرين. تاني تمرين انك بتمسك ايدك الاتنين في بعض لقدام وتخليهم تزقهم لقدام قوي على قد ما تقدر. ومش بس كده، ده انت بتزقهم مش تقف، لا بتشد لقدام، بتزق راسك لقدام زياده وتعمل راسك لتحت كده بالظبط. بتعمل التمرين ده 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. ممكن تبص على وضع تاني. طيب تمام، ده التمرين التاني. بالنسبه للتمرين الثالث، وده بيستهدف عضله اسمها ليفيتور سكابيولا، ودي مسؤوليتها ان هي بترفع او بتشد عظمه لوح الكتف لفوق. فلو هي فيها شد بتعمل لها استطاله. نفس الكلام، انا بستهدف العضله اليمين، بتروح حاطط ايدك اليمين على كتفك الشمال بالشكل ده وتبدا تخلي راسك تبص لركبتك وتشد. الموضوع ده او التمرين ده بتثبت فيه 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. رابع تمرين وهو عباره عن انك بتقعد وضعيه الصلاه مثلا لما بتيجي بتسجد مثلا، وبتخلي ايدك الاثنين لقدام زي اللي في الصوره، وبتروح الناحيه الشمال او الناحيه اليمين. لو انا رحت الناحيه اليمين فانا بعمل استطاله للجزء الشمال، لو انا رحت ناحيه الشمال بعمل استطاله للجزء اليمين. خامس تمرين وخامس تمرين استطاله انك بتضم ايديك الاثنين كده وتعملهم في بعض، بس مش قدام، لا لورا، لورا ولتحت. بتبدا تعمل كده وتشد لورا جامد 30 ثانيه من 3 ل 5 مرات. ولازم اخد بالي ان بيبقى فيه شد في الجزء اللي قدام هنا. طيب بالنسبه لتمارين التقويه، اول تمرين البوش اب بلس اكسرسايز، هو انك بتعمل التمرين البوش اب او تمارين الضغط عادي جدا، بس لما بتيجي تطلع مش بتطلع وتنزل عادي، لا بتطلع وبتزود في الطلوع سنه، عباره عن انك بتخلي ايديك تشد لقدام شويه، الجزء ده يكبر شويه. ركز قوي وانت بتعمل التمرين ده. هتعمله وتثبت فوق مثلا 5 ثواني وتنزل وتعمل التمرين 10 12 عده. طب مش بعرف اعمل ضغط اصلا، خلاص اثبت فيه وارفع ايدك لفوق لمده 5 ثواني. تاني تمرين في تمارين التقويه هو كوادربل بوزيشن، اتكلمنا عنه كتير في تمارين الظهر، بس المره دي بدل ما اطلع لفوق بس ببطني بخلي ايدي هي كمان تطلع لفوق معايا، وبثبت في الوضع ده 30 ثانيه. بعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات يوميا. ثالث تمرين من تمارين التقويه واخر تمرين هو انك عباره عن انك بتخلي ايدك لقدام بالشكل ده وتبدا تزودها لقدام، تمسك وزن فيها وتبدا تزود لقدام بالشكل ده. قدرت اعمل الموضوع، بتبدا ترفع ايديك لفوق 90 ل 120 درجه مثلا ناحيه السقف اهو، وبتبص لفوق وتشد او بتزق لقدام بالشكل ده. يستحسن يكون فيه وزن، الوزن مش معايا بتجيب ازازه ميه 2 لتر 2 لتر ونص وبتمسكها وبتبدا تشتغل التمارين دي. التمارين اهم حاجه فيها الاستمراريه عشان تبدا تعدل ظهرك او تبدا تعدل عظمه لوح الكتف. طيب في حاله فشل العلاج التحفظي بقى الكونسرفتيف تريتمنت، بلجا للجراحه، وعباره بقى عن انك بتنقل مثلا بعض الاعصاب او العضلات لو الموضوع فيه تلف كامل. ممكن يبقى ستاتيك ستابلايزيشن او عباره عن انك بتلبسه مثلا، او من جوه بيبقى في عمليه بتثبت السكابولا او عظمه لوح الكتف. يعني حلول في الجراحه. يعني لو فشلت في الموضوع ده بتبدا تلجا للجراحه، او لو فشل الموضوع علاجيا. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله. اللايك هو بمثابه الدعم اللي انت بتقدر تقدمه لي. شكرا جدا. كان معك دكتور احمد الشامبي وبس كده. سلام عليكم.